أنت عين وحدة يا دوبك عم تشوف فيها، منشان هيك رح أشرح لك. فوق عينك المغمضة في بقعة حمراء صغيرة، هي البقعة هي شعاع القناصة يلي بإيده لكارا يلي متخبي فوق. إذا بدي رح يقتلك بأرضك. بكفي إني أرفع إيدي مرة تانية وبتنتهي. وقفوا وقفوا. ما رح تقدر تقتلني يا مراد علمدار، ما بتليق بنوب بهيبتك، وإلا كنت قتلتني من زمان كتير. أنت بتعرف أنا تركت لك بنتك عايشة مشان السبب أنت ما رح ترفع إيدك مرة تانية. منيح، طالما بتعرفني لهي الدرجة لازم تعرف إني ما رح أعطيك السيد عادل، فليش عم تعذب حالك من دون فايدة؟ أنت عندك أسلوبك يا مراد، وأنا في عندي أسلوبي. بحب إني أشوف الزلمة اللي بدي أقتله وأطلع بعيونه منيح قبل ما يموت يا مراد علمدار. وأنا ما بدي يكون في علي دين لزلمة بدي أقتله، لهذا السبب ما رح أقتلك هلأ، ولهذا السبب رح أعطيك فرصة إنك تروح بحال سبيلك. بنصحك تنتهز هي الفرصة كتير منيح وتعمل أول شي منيح بحياتك. خلص شغلنا معك. قلت خلص شغلنا يا عبد الحي.